السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. طبعا خلصنا بقى اكل البسكوت والكحك والحاجات دي كلها، وخلصنا العيد وخلصنا رمضان. كل سنة وانتم طيبين كده، ربنا يا رب يعود الايام دي علينا بخير ان شاء الله باذن الله. نبتدي بقى نشوف التوفير بتاعنا، ونشوف بقى ايه نملى الفريزر بتاعنا طبعا، لان تفريزات رمضان كلها خلصت من عندنا والدنيا ايه معانا يعني الحمد لله. تعالوا بقى نشوف مع بعض. انا كنت جايبه الفراخ دي ب 362 جنيه، زي ما انتم شايفين كده، وبوريكم دلوقتي دلوقتي 5 كيلو وشويه كمان، والكيلو كان ب 71 جنيه. تمام كده تمام. إيه ما شاء الله. كمان بقى هخليكي تاكلي فراخ طول الشهر، تاكلي فراخ طول الشهر بالفرختين الصغيرين بتوعنا دول، بالفرختين اللي احنا جايبينهم دول. يعني ب 300 جنيه او 350 جنيه هتاكلي طول الشهر فراخ زي ما انت شايفه كده اهو. بصوا بقى توفير التوفير يا حبايب قلبي والله. إيه هبتدي معاكم زي ما انتم شايفين كده، هنبتدي نعمل مع بعض نخليهم مع بعض، وهعرفكم ازاي نطلع منهم كذا طريقه. إيه ليه ان انت تعمليها يعني في الشهر تبقى معاكي كل يوم، تعملي حاجه شكل في الايه في الاسبوع بتاعك. تمام كده زي ما احنا شايفين كده اهو. اول حاجه طبعا بدات ان انا اشيل اي حاجه مش كويسه في الفراخ بتاعتي، او اي حاجه مش يعني هتزفرها وكده. فشلت المنطقه دي لان المنطقه دي بتخليها ايه، بتخلي الفراخ تبقى زفره يا حبايب قلبي. تمام كده تمام. هبتدي بقى ان انا اقطع الورك زي ما انتم شفتوا كده، او قطعت الفرخه زي ما انتم شفتوا كده من البدايه. ما شاء الله لا قوه الا بالله، القطع بتاعتها حلوه ما شاء الله. الفراخ بتاعتنا دي او يعني ايه، لو انت 5 افراد الحاجات اللي انا هعملها دي هتقضيكي يعني في الشهر، فاهم؟ تمام كده. يعني لو انتوا 5 افراد انا هقطع لكم حاجات، او هعمل لكم كذا طبخه في الشهر هتشوفوها معايا كده، تقضي 5 افراد. ما شاء الله لا قوه الا بالله. بوريكم ان الحته ما شاء الله او القطعه كبيره ما شاء الله لا قوه الا بالله، حلوه يعني. تمام كده. هبتدي بقى ان انا ايه، طبعا الحاجات دي كلها طبعا هخليها وهنضفها، بس تحت الميه طبعا. يعني انا هغسل الفراخ طبعا تحت الميه تاني، وهنضفها بس بعد لما اقطعها وايه واظبطها واخليها زي ما انتم شايفين كده. تمام كده. طبعا انا كده طلعت معايا الورك بتاعي، او الوركين قسمتهم لايه ل4 قطع. تمام. بعد كده بقى هبتدي اجي من الحته دي كده، ادخل السكينه بالراحه خالص كده، وابتدي ان انا اطلع الرقبه بتاعتي، وبالراحه لو السكينه بتاعتك حاميه عشان ما تعوركيش. تمام كده. ابتدي بقى ان انا اشدها كده زي ما انتم شايفين اهو. الرقبه بتاعتها او الزور بتاعها طلع معايا اهو زي ما انتم شايفين كده. كل حاجه في الفرخه النهارده هنستغلها، مفيش حاجه النهارده هنرميها. كل حاجه هنستغلها، وهعرفكم ازاي تعملوا كام طريقه وكام طبخه وكام اكله من الحاجات دي، وهتوفر معاكم كتير قوي. وبرده باذن الله الفيديو اللي بعد كده هقول لكم برده الخضار، وهيبقى باذن الله معانا هنتكلف خضار قد ايه، او مثلا طبعا هنشتري خضار قد ايه من السوق هيكفيكي برده طول الايه طول الشهر بقد ايه. يعني هحسب لكم باذن الله الشهر بتاعنا ممكن يمشي بكام بالاكل، بالنسبه للاكل يا حبايب قلبي. لكن طبعا كل واحد بقى عارف ايه يعني دخل بيته بيبقى ايه، لكن انا هحسب الاكل ل5 افراد باذن الله. معايا تابعيني وتابعي قناتي ان شاء الله. هحسب لك معاه توفير التوفير باذن الله، وهتبقى حلوه قوي. وهحسبها لك من اول ما تجيب الفراخ واللحمه والبطاطس وكل حاجه باذن الله معانا، هحسبها لك معايا. تابعي بس الفيديوهات بتاعتي واتفرجي عليها وشوفي باذن الله كده. هتعجبك ان شاء الله. ويا ريت لو عجبتك بقى ما تنسيش في كومنت حلو منك كده. وطبعا الاستاذ اللي عمال بيقول لي انت رغايه، او الابله اللي بتقول لي انت رغايه في الفيديوهات بتاعتك، يا ست انا بوصل معلومه. مش عاجبك ما تتفرجيش عليا. تمام كده. مش عاجبك ان انا بتكلم او كلامي كتير، يعني انا شايفه ان انا بفيد الناس بكلامي، يعني مش بتكلم كتير في الفاضي. يعني في ناس بتقعد تطول في الفيديوهات وتتكلم فيها كتير فعلا في الفاضي. لكن انا الحمد لله الحمد لله دايما بقول معلومتي بتبقى كويسه. لو الفيديو بتاعي طويل عشان اوصل المعلومه بتاعتي، لكن مش عشان مثلا ان انا يعني ان انا مثلا هقعد ارغي في الفاضي او اقول كلام في الفاضي. اهو انت بقى دلوقتي بتعليق ده خلتني فعلا اتكلمت في الفاضي فعلا والله. كده اخدت معايا اكتر من وقتك، ويلا نشوف معانا الايه اللي احنا بنعمله دلوقتي، او الايه او الفراخ بتاعتنا شوف هنعمل فيها ايه. زي ما انتم شايفين كده بقى هاجي ببوز السكينه بتاعتي كده اهو زي ما انتم شايفين كده، وابتدي ان انا افتح ايه بالراحه خالص كده. شايفين؟ اخلي بس بالبوز بتاع السكينه، لازم السكينه بتاعتك تبقى ايه، تبقى حاميه معاكي. وتخلي بالك عشان ما تعورش ايدك. تمام. يعني ما تجيبي السكينه تلمه وتخلي بيها. طبعا حتى لو طلع معانا هنا لحمه، فاحنا هناخدها. هقول لكم دلوقتي هنعمل بيها ايه. يعني لو طلع معايا في العظميه بتاعتي دي لحمه، هقول لكم دلوقتي احنا هنعمل بيها ايه. يعني مش هنرمي اي فتفوته من اللحمه. تابعي معايا الفيديو بجد هتستفادي جدا جدا جدا. طلعتها انا قدامكم ما شايفين زي ما انتم شايفين كده اهي. طبعا مش هرميها، هحتاجها هاخدها هجيبها دلوقتي تاني وهقول لكم هنعمل بيها ايه. زي ما احنا شايفين كده
اهو بقول لكم هنعمل بها ايه ان شاء الله بعد ما نخلص الايه الصدر اللي معانا ده. طبعا اول حاجه هنفكر فيها ايه بقى؟ هنعمل بانيه. البانيه بتاعنا طبعا الاسعار بتاعته ما شاء الله لا قوه الا بالله، يعني الاسعار صعبه. والبانيه يا جماعه والله سهل جدا جدا جدا. لو انت مش قادره او مش عارفه تعمليها وهي طازه كده، يعني مش قادره تعمليها بالسمك اللي انا طلعته ده كده وهي طازه، ممكن ان انت تحطيها في الفريزر شويه، يعني حوالي ساعتين كده مثلا، ما تبقاش تلجت قوي، يعني تبقى جمدت مسكت نفسها بس. بعد كده بقى هتلاقيها ما شاء الله لا قوه الا بالله معاكي حلوه قوي. ما شاء الله الصدر من الكبر بتاعه ما شاء الله لا قوه الا بالله. السكينه مش جايباه للاخر، شايفين اهو. ما شاء الله. هنحوش بقى الحته دي برضو، هقول لكم هنعمل بالحته الموزه اللي هي الناعمه دي ايه. الحته الحلوه الناعمه دي هقول لكم هنعمل بها ايه برضو في نهايه الفيديو. تابعوني عشان اقول لكم هنعمل بها ايه. تمام كده اهو. قطعنا بقى البانيه بتاعنا اهو. بقول لكم الموزه دي احنا هنحتاجها، هنظبطها دلوقتي اقول لكم هنعمل بها ايه. في هنا بقى حته عضميه صغيره كده برضو، هتبتدي ان انت تخلي عليها كده وتطلعيها. تمام. بعد كده بقى انا خلصت الصدر بتاعنا اهو، خلصت البانيه بتاعي اهو. دي الحته الاخيره كده اللي بتبقى تحت في الصدر كده. فهبتدي عشان ما اسيبهاش تخينه، هبتدي ان انا اقطعها كده نصين اهو، واضغط عليها تبقى بقت قطعه بانيه معايا جميله جدا اهو زي ما انتم شايفين. حلوه قوي كده. تمام. اهو بقول لكم على حته العظميه الصغيره كده، اخلي عليها بالراحه خالص وطلعيها، هتطلع معاكي بكل سهوله زي ما احنا شايفين كده مع بعض اهو. ايوه كده اهو. تمام كده. طلعت معانا اهي. بعد كده بقى هنبتدي نقطع دي برده بانيه كده برده، لو هي فيها حته تخينه ولا حاجه هنبتدي برده ان احنا ايه نخفها شويه كده عشان تبقى البانيه بتاعتنا تستوي بسرعه وتبقى حلوه قوي. على فكره تتبيله البانيه دي لو تابعتوني بعمل تتبيله سهله جدا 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 وموفره جدا، وعمر البانيه بتاعي ما بيفك مني خالص، يعني دايما البانيه بتاعي عمر القشره بتاعته ما طلعت في مكان وهو في مكان ولا كلام من ده، بتبقى جميله جدا، بتبقى حلوه والقشره بتبقى لازقه عليها وجميله. تابعوني في الفيديوهات اللي هتيجي باذن الله، هتلاقوا ان شاء الله باذن الله يعني تفريزات وشغل هيعجبكم جدا جدا جدا. طبعا انا قلت حاسه ان انا قلت جدا جدا كتير في الفيديو. تمام. طب سامحوني بقى لو انا قلت جدا كتير، ما عدتش هقولها تاني. بصوا بقى ده بقى طبعا برضو، بصوا هوريكم في الاخر بقى كل حاجه هنعمل بها ايه. يعني انا بوريكم دلوقتي الخلي او التقطيع ازاي، وبعد كده هقول لكم كل حاجه هنعمل بها ايه في الاخر في نهايه الفيديو. تمام كده. بس ما تنسيش في اللايك بقى انت وهي كده، يعني ظبطوا له لايك حلو كده عشان الفيديو الناس كلها تستفاد منه يا حبايب قلبي. زي ما احنا شايفين اهو. اي حاجه بقى مش يعني مش كويسه في الفراخ او كده، انا بقطعها معايا وباخدها معايا زي ما انتم شايفين كده اهو. وبتخلي بالراحه خالص اهو برضو زي ما انتم شايفين. دي الصدر التاني اهو بوريكم ازاي هتعمليه. والكميه يا جماعه والله هتبقى حلوه قوي معاكم وهتبقى كتير على فكره، يعني الكميه دي تقضي 5 افراد. تاني بقول لكم اهو الفرختين ب 360 جنيه بيقضوا 5 افراد، يعني انا بجيب اكل او بعمل لكم توفير الاكل للشهر ل5 افراد، مش لفرد او لفردين، لا دي الخمسه. تمام كده. هتتابعوا معايا وهتشوفوا دلوقتي، وهتاكلي في الاسبوع بتاعك مرتين فراخ زي ما احنا شايفين اهو. وطبعا على مره سمك على مره لحمه على مره، يعني كده هتمشي ان شاء الله باذن الله معانا. هوريكم برضو هجيب لكم برضو التوفير، وان شاء الله باذن الله هتعرفوا هنعمل مع بعض ايه حاجات حلوه قوي زي ما احنا شايفين كده اهو. وفي اخر الفيديوهات بتاعتنا ان شاء الله لو ربنا كرم وبارك في عمرنا كده ان شاء الله باذن الله هقوم ايه هعمل لكم الشهر كله بقى على بعضه، ونشوف احنا اكلنا فيه ايه وصرفنا فيه كام، وان شاء الله باذن الله كده يبقى فيديو ممتاز كده ويعجبكم باذن الرحمن. زي ما احنا شايفين كده اهو. ابتدي طبعا ان انا ايه هقطع دي بقى ايه، هحوش الاول البانيه ده على جنب كده اللي احنا قطعناه، عشان انا هعمل ده ايه قطع ستريبس كده اللي هو الشيش طاووق يا حبايب قلبي. هعمل دي قطع شيش طاووق، انا هحوش بقى ان البانيه كده، وبعد كده هبتدي ان انا اقطع الايه اللي هي الشيش طاووق دي زي ما احنا شايفين مع بعض كده. هقطعها قطع كده هي تبقى سميكه شويه وما تبقاش ايه، يعني عشان ما تحرقش منك مع النار، لان انت لسه هتحطي معاها البصل بقى والطماطم والخضار بتاعها، شوفي انت والفلفل الالوان والحاجات دي. زي ما احنا شايفين بوريكم القطع بتاعتها اهي. بصوا بقى كده. طبعا هقطع معاها اللي هي قطع الموزه يا حبايب قلبي، الحتت الموزه دي هقطعها برده معاها، وهقطع برده قطع من الموزه مع الايه مع حاجه تانية برده هنعملها دلوقتي. تابعوا بس الفيديو كده وهنشوف مع بعض. انا بحب اشوقكم بقى للحاجه عشان تكملوا الفيديو للنهايه. تمام كده. اهو زي ما احنا شايفين كده. ابتدي ان انا اقطعها ايه الحتت اللي هي ايه القطع يعني تبقى سميكه شويه، بحيث ان هي تبقى كويسه معايا في الايه في عصيان الشيش طاووق عندي. طبعا بصوا زي ما انتم شايفين
زي ما احنا شايفين بقى ده الصدر الرابع بتاعنا، وانا هعمل منه ايه، هكمل بيه الايه الوجبات بتاعتي او الايه او الحاجات اللي انا عملتها. يعني هاخد منه مثلا كام قطعه بانيه كده على البانيه، وكام قطعه ستريبس على الستريبس، وبرده هنعمل منه حاجه حلوه برده هتشوفوها معانا. إيه، تابعوا معايا بس كده وهتشوفوا معايا دلوقتي هنعمل مع بعض ايه. زي ما احنا شايفين كده دلوقتي اهو، اخدت منه كام قطعه من البانيه كده عشان اكمل البانيه بتاعتي، لان احنا اتفقنا ان احنا هنعمل وجبات لخمس افراد في الاسره طبعا. وبدات اخد منه كده كام واحده برضو استريبس كده برضو عشان نكمل الاستريبس بتاعنا زي ما انتم شايفين كده اهو. وبعد كده هبتدي بقى ان انا اخد منه ايه بقى، هاخد منه قطع صغيره كده هقطعها ايه، هقطعها شاورما. تمام. زي ما احنا شايفين كده بقى اهو، اخدت الحته دي كده هقطعها قطع صغيره خالص كده عشان اعملها شاورما. طبعا يا حبايب قلبي الفراخ إيه، من النوع اللي بيزيد في الايه، بيزيد في النار، يعني مش بتقل زي اللحمه. يعني اللحمه بتبقى ايه، بتبقى تقل، او بتعملي كيلو مثلا بتلاقي يقوم يقل شويه عشان بيبقى فيه نسبه دهون. لكن طبعا الفراخ بتزيد. فانت طبعا لما تعملي طبق شاورما زي ده كده ومعاه مثلا البصل بقى والطماطم بتاعتك والخضار وكل حاجه هتحطها فيه، هتيجي تبص تلاقي ما شاء الله الطبق معاكي فرط كتير، يعني مش هيبقى شويه صغيرين يعني ولا حاجه. زي ما احنا شايفين كده قطعنا قطع شاورما صغيره كده. عندي بقى ايه طبعا العظم اللي انا في البدايه خالص دي، الحتت اللي هي برضو زي ما قلت لكم كده اللي هي الموزه بتاعتنا او الحته اللي بتبقى في الصدر الطريه دي، برضو هقطعها كده مع الشاورما زي ما انتم شايفين كده. وبرضو عندي بقى العظم بتاعي كله بقى هبتدي ان انا اخليه كله، مش هخلي ولا عظمايه من اللي احنا اخدناها دي يكون فيها ايه، يكون فيها اي حاجه خالص او اي لحمه خالص. على قد ما هنقدر هنطلع القطع اللحمه من الايه، من العظم بتاعنا زي ما احنا شايفين كده مع بعض. دي طبعا القطع بتاع الموزه زي ما انا قلت لكم بتبقى حلوه قوي في الشاورما يا جماعه، وناعمه وجميله قوي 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 في الشاورما، بتبقى حلوه قوي. والشاورما كمان لو انت عملتها من، لو انت برضو عملتيها من نفس يعني بتبصي في دهن كده في الفرخه كده بيبقى موجود فيها، برضو بتاخديه تحطيه مع الشاورما عشان بتديها طعم حلو كده وتست. ولو عندك برضو دهن من بتاع اللحمه او كده، ممكن تقطعي معاه حته بس ما تبقاش يعني ما تبقاش كبيره قوي، تبقى حته صغيره كده ايه، بحيث ان هي تديها سمونيه كده وتبقى طعمها حلو. تمام. زي ما احنا شايفين كده بدأنا نجيب العظم بتاعنا، بصوا هنخليه مش هنخلي فيه ولا فتفوت ولا فتفوت هنخليها فيه زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا اهو هنجيب ما شاء الله قوه الا بالله كل الحاجات دي ما شاء الله تطلع لنا كميه كبيره حلوه. بصوا بقى العظم بتاعنا كله اللي احنا ايه اللي احنا طلعناه من الصدر وكده هيبتدي نطلع معانا قطع شاورما حلوه قوي زي ما انتم شايفين اهو. لو وصلت معايا بقى هنا يا ريت ما تنسوش في كومنت حلو كده منك ودعوه حلوه من قلبك ليا كده. زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا ببتدي ان انا اخلي بقى كل العظم ده كله بوريكم طريقه الخلي بتاعته اهي، مش هخلي في اي حاجه خالص زي ما انتم شايفين كده. بصوا ما شاء الله، وهيطلع معانا كميه حلوه قوي. تعالوا بقى مع بعض كده نشوف هنعمل الاطباق بتاعتنا ازاي او كده. طبعا العظم ده عمرنا ما هنرميه طبعا ده حاجه اكيد. هناخد العظم بتاعنا بقى ده اللي احنا خليناه، وهناخد بقى الكوارع بتاعتنا دي بتاعت الفرخه زي ما انتم شايفين كده، وهناخد معاها ايه، هناخد معاها طبعا الرقبه بتاعتنا او الزور بتاعنا زي ما هتشوفوا مع بعض كده دلوقتي. والحاجات دي كلها هناخدها ونحط فيها، هنعملها بقى كده نعمل منها شويه شوربه كده، نعمل منها اي حاجه. لو انت عايزه تسلقي مثلا تعملي شويه مثلا لسان عصفور، تعملي مثلا شويه ملوخيه، تعملي اي حاجه بقى انت عايزاها. عندك ما شاء الله شويه شوربه هيطلعوا من البهاريز دي زي الفل، هيبقى عندك شويه شوربه زي العسل. تمام كده. يوم بقى تعملي كده معاهم مثلا ايه، تروق عاملاهم مثلا عامله معاهم شويه ملوخيه، شويه مثلا مكرونه كده، شويه اي حاجه وايه، ويعني شويه بطاطس كده. هتحتاجي الشوربه دي برضو هتحتاجيها. تمام كده. زي ما احنا شايفين دلوقتي بقى عملت انا ايه دلوقتي، عملت انا بقى الايه قطع الاستريبس بتاعتي اهي زي ما انتم شايفين ما شاء الله. بوريكم ان هي قطع ما شاء الله حلوه جدا اهي زي ما انتم شايفين كده. لسه بقى لما نعمل لها الخلطه بتاعتها والحاجات بتاعتها وتفرجوا عليها بقى كده هتلاقي الايه القطعه تبقى قد كده مرتين ما شاء الله، وتبقى حلوه قوي وهتعجبكم جدا. ممكن تعملي بها كريبات، تعمليها كده زي ما انت شايفه ومعاها شويه رز ريزو، تعملي بقى اللي انت عايزاه. تابعوني بقى ان شاء الله باذن الله هنعمل مع بعض حاجات حلوه قوي بالايه بالوصفات بتاعتنا دي. تمام كده. وده كان تاني وقت تاني، كان تاني طبق معانا. تالت طبق معانا بقى هنستعمل او هنحط فيه ايه بقى، زي ما انتم شايفين كده هنحط فيه قطع الايه، قطع اللي هي الشيش طاووق اهو زي ما انتم شايفين كده. دي قطع كبيره شويه اللي هي الشيش طاووق. طبعا انا لسه هقطع معاهم كمان القطعتين الموزه اللي انا كنت سايباهم. تمام.
بعد كده بقى هبتدي، بصوا زي ما انتم شايفين بقى شويه الشاورما بتوعنا، كميه جميله جدا جدا جدا. طبعا انا جبت الدهن اللي في الفرخه، اللي هو بقى بالفرخه من تحت ده، وحطيته معايا يا حبايب قلبي. طبعا هو مغسول كويس جدا، مش هيزفرها ولا اي حاجه، هو ده طعم جميل، وهيطعمها ويبقى حلو قوي معاها. زي ما انتم شايفين كده بقى. طبعا ومعانا خامس طبق معانا، اللي هو ايه، اللي هو زي ما انتم شايفين كده، اللي هو البانيه. البانيه بتاعنا زي ما انتم شايفين، انا بصراحه بعمل له خلطه جميله يا جماعه، تابعوني والله العظيم هتتبسطوا جدا من الفيديوهات اللي هتيجي باذن الله معاكم. بس دعوه حلوه من قلبكم كده ان انا اقدر اكمل، لان الواحد ايه يعني، يوم بيبقى عايز يصور، وبالنسبه للمشاهدات والحاجات اللي مش بتيجي كويس دي، الواحد والله بيتضايق ومش عايز يصور اي حاجه تاني خالص. يعني انا شايفه والله ان انا بتعب في الفيديوهات وكده، بس مش لاقيه مشاهدات ولا لاقيه لايكات ولا لاقيه تعليقات. فانا بزعل والله بجد، يعني بزعل من الناس اللي مش ايه، اللي مش بتقدرني دي بقى. تمام. ممكن تخطفي الفيديو كده من اوله وتجري كده، يبقى الاشتراكات دي بتبقى وهميه وبتبقى مش كويسه. والله انا بتابع الفيديوهات من اولها لاخرها، يعني انا بشوف الفيديو من اوله لاخره، وبضغط اللايك، بعمل كل حاجه، لكن مش عارفه انتم ليه يعني كده. يلا معلش، ربنا يا رب كله يدي لكل واحد على قد نيته. زي ما احنا شايفين كده دلوقتي، انا بدات ان انا احط الفراخ بتاعتي. طبعا ده سادس طبق معانا اهو، اللي هي الايه، اللي هي الفخاد من فوق كده، او الورك بتاع الفرخه بس من فوق اهو. انا بوريكم شكله اهو، اللي احنا قسمناها في بدايه الفيديو كده. كان سادس طبخه معانا او سادس طبق معانا. ممكن تعملي دي بقى بصينيه بطاطس كده، تبقى جميله جدا معاها. ممكن تعمليها برده بشوربه مع شويه خضار او كده، تبقى حلوه قوي معاك. دلوقتي بقى عندي الدبوسه بتاعتي اهي. طبعا احنا اتفقنا ان الفرخه دي اللي كام، لخمس افراد، صح؟ اتفقنا ان الفرخه لخمس افراد. فاحنا طبعا كده عملنا اربع افراد بس. فطبعا هناخد بقى الجناحات بتاعتنا اهو، الجناحات هنحط اتنين هنا واتنين هنا، فحد هياخد من الجناح ده وحد هياخد من الجناح ده. تمام كده اهو، زي ما انتم شايفين كده. يعني عندي الجناحين هنا نايب، وعندي الجناحين برضو هتبقى في الايه، في التانية نايب. طبعا انا ما عرفتش ان انا احطهم، لان الطبق ايه يعني ما شاء الله الجناح بالصلاه على النبي ما شاء الله كبير، فمش نافع ان هو يتحط في الاطباق دي. فانا هحطه في طبق لوحده، وبرضو هعمل حسابي وانا بطلعه ان انا اعمل حسابي ان ده ليه اتنين وده ليه اتنين. تمام كده، لان احنا اتفقنا ان احنا بنعمل الاكل لخمس افراد. ومعانا بقى طبعا زي ما انتم شايفين كده اهو، بدات ان انا احطهم في طبق كده مع الكبده والقونصه بتاعتنا. الكبد والقوانص دي بقى ممكن تعمليها مع الرز الريزو كده، او تعمليها بقول معلش يا جماعه، ممكن تعمليها مع رز بالخلطه كده، بتبقى حلوه قوي. تعملي شويه رز بالخلطه كده بالكبد والقوانص، مع شويه مثلا اي شويه بانيه، شويه مثلا